اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وساد الرجال المفضل على السبع الأخضر لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وساد الرجال المفضل على السبع الأخضر لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. واللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وساد الرجال المفضل على السبع الأخضر لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وساد الرجال المفضل على السبع الأخضر لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. أسلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، والله معاك الجال. السلام عليكم الحبايب، كنتم لاباس عليكم على خير وبخير، الاحوال طيبة، الامور هانيه كما نقول لكم ديما. نتمنى من الله على خير يكونوا مزيانين فرحانين نشطانين، والصحيحه لكم يكونوا مزيانه وفرحانه، والاحفاد الوالدين الاخوان العائلة كلكم مزيانين. هذا الشيء اللي نتمنى من ربي. انا عندي الناس الزرع ونقي الغذاء وغير نشارك معكم الغذاء للناس. عندي واحد جوج طريفين هنا الدجاج ماخوين مع البصيله والربيع. ايوا هذه الخضيره عارفين تتقلى الجميلة، هذا نقيوها، هذا المعدنوس وهذا القرعة. وتابعوني الحبايب السقاعه عاوتاني نسقي الطعام. عندي الطعام. هذا الحبايب صغبته الاول حطيته وعاد نصبت هاي هذا السقا، الزبيب والجلبان واللفت وشوية الفل خضر عسلتن. هذا لا يسأل صور. شوف عاقل كلشي، عاقل كلشي، يلا يكفيهم. لا يكفيه. لا خلي لي حتى حاجة، عاقل كلشي. هذا لا يصور، خليت له حقه. هذا معسل بالسكر والقرفه، الزبيب والفول والجلبان، قرفه والسكر وخليها يتعسل عاب الماء شوية مليحة وصافي. هذا الطعام ديالي. اش هادشي بيكفيهم؟ كافيهم الحبايب ديالي. النهار الحد تالي السيمانة ما عنديش الخضرة كاملة الطعام، بل قولي لي الطعام ناقصه الخضرة، ما عنديش الخضرة في عام طيشه والحيمه والقرعه والبطاطا والزبيب والجلبانه واللفت. بتقولوا لي بعض تعرف تقولوا لي الطعام ما فيه خضرة، ولكن تالي السيمانة وانا قلبت عجب الناس وتبارك الله سمحوا لي في الدار خمسة، داكشي علاش كنت لهم الطعام. فقولوا عليا وانا عيانه عرفوني والله ما خطني. البارح جيت من الخلع صليت وتمديت مع المغرب، وعاوتاني صارت ما نكونوا في العشاء. سامحوني الحبايب وقبلوا عليا وقبلوا وشوها الناس المساكين يقبلوا عليا، الله يكثر خيرهم يعاونوني، الله يبارك الله فيهم. ومرحبا لكم الحبايب ديالي وتابعوني ما تنساونيش. يلا المتتبعين ديالنا شكرا لكم بزاف على المتابعة. ريعه المناضه والمعلقات. ايوا وهادشي اللي كتب. الخبزة والمناضه والمعلقه عندي باش نغطي الهاي ديالي. نوصل معاك ولا؟ لا نمشي. باقي لاش؟ غير على راسي. نبقيو على راسنا. الرز على راسنا. بسم الله. باقي عندنا باقي بعدا الفوطه. كيف الفوطه؟ راه عاد خريقه هكا. ياكلوا بالصحة والسلامة ويقبلوا عليا. يقولوا على موجد. انا صور وصح. يلا الحبايب ديالي انا ماشي. يلا الحبايب ديالي طروا الله السلامة والصحة على خير بخير، على حساب عادي شوية. انا الحبايب في الخلاء كما قلت لكم في الدار ماشي عند الناس، ودابا انا في الخلاء في الرحبه، الرحبه وحنا حاطين في الرحبه. ها السي شي وريتكم في الدار انا جبته الخلاء، ما زايدة ما ناقصه. الحبايب ديالي ها هما الزريعه ما قراو يكملوه لي، باقيين معاه شوية ويكملوه. الله يعطيهم الصحة، الله يكثر خيرهم، الله يرحم الوالدين. هيا الحبايبيه الله يكثر خيركم، الله يرحم الوالدين ديالكم. ايوا الله يعطي الصحة الحبايب، الله يعطيهم الصحة، الله يعطيهم الصحة، الله يكثر خيركم الحبايب ديالي. ايوا الحبايب ديالي ما خبعتش عليكم الغدا اللي جبته وريت لكم وقلت لكم الناس عندي يحصدوا. الله يكثر خيرهم والله يرحم الوالدين ديالهم والله يعطيهم صحة جديدة ان شاء الله. حنوا فيا مساكين، انا مريضه انت تعرفوني، ودابا الله يكثر خيرهم. انا نوريكم الحصيده ديالي كاملة وتبعوني. والله يعطيكم الصحة الحبايب، الله يعطيكم الصحة. ها فايت غدينا باقي كلشي منزلها. هذا الفدان ديالي الحبايب، فيه الزيتون، فيه الزويتين مكوعة. شفتوا في فيديوهات هذا الفدان هذا كان فيه الشعير. شوفوا الحبايب الزراعة العام كيفاش نوايا. شوف شنو ما خشاو، شحال د الربيع نزولو منه، نسلتو الربيع وعاد يحصدوا. الله يرزقهم الصحة ديالهم. هذا الحبيب شفتوا الحبايب يكملوه، يبقى مع الضريبة. يقول واحد الغنية فيها من يقرب ويسالك. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وساد الرجال المفضل على اسفل الاخضر لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وساد الرجال المفضل على اسفل الاخضر لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. واللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وساد الرجال المفضل على اسفل الاخضر لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. وسعد الرجال المفضل على السبع الخضار لا ينساني. اللهم صل وسلم على الحبيب مولاي محمد. أسلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، والله معاك الجال عالي. والله يكثر خيركم الحبايب، الله يكثر خيركم، الله يعطيكم الصحة. تبارك الله عليكم الحبايب، والله يعطيكم الصحة جديدة. تقام الصحة ديالهم. هذا الحبايب واحد البليصة بحديثة عاود بقى. شوفوا الزرع هذا، تشوفوا كيف شنو بالربع، شوف. هم بيسالي ويجيو يضربوا هنا شوية على ما نوصل العشية. ماشي الزراعة عا خشابة بحدا فيها الزرع، ولكني فيها الربع بزاف. ايوا الحبايب ديالي، الله يكثر خيركم، الله يرحم الوالدين ديالكم، وما نساولي شي ابونيات ولا عجبكم الفيديو ما نساوني شي مرة. واش اللي كاين الحبايب ديالي، هاد البلاصة هادي بقى فيها الربع بزاف. ايوا عاد نشوف شي واحد عاوتاني، الله يكثر خيرهم الحبايب. والحرارة هذه صعيبة بزاف الحبايب، الناس يقيلوا يعاونوك، يعاونوك على اللي يبغيك بزاف. هذا من البهايم ديال الناس اللي جاو عندي الصباح، الله يكثر خيرهم الحبايب. ها هما الحبايب ديالي جاو هذا خشابه وريتكم قبيل. ها خشابه واحدة، والله الا ما فيها ما شدوه، الا جمعوها بحال خشابه يحطوه صافي. درعوه ونزلوه. والله يا الحبايب ما معكم هذا خش لها صحيح الراس وصحيح الدراع، صعيبة بزاف والله. لا قايلو يجيف، والله اسمح لي منهم وصافي. والله الا ما يقدرش تغنيو. يلا الحبايب ديالي، انا وريتكم الطبيعة كاملة والحصاد ديالي الاجواء قايلين معايا هذا النهار. المحبين ديالي حبايب كاملين، الله يكثر خيرهم. انا قلت لكم، قلت جاو الناس، جاو عندي 5، والله يكثر خيرهم، الله يشط لهم الصحيحة ديالهم، والله يرحم بها الوالدين، والله يعطيهم صحة جديدة. هالكسيبه ديالهم والبقيره كلشي يجيبوا الكسيبه ديالهم معاهم، الله يكثر خيرهم. ولا نساوني شي ابونيات وجيم جيم ولا تخميم الحبايب ديالي، وما نساوش فاطمة الجبلية وخو البدوية وعزازين وغاليين حبابي وخوتي وكلشي فيكم. يلا الحبايب ديالي.